السلام عليكم. شابتر 6 بتكلم عن الامبلس والمومنتم اللي هو الاندفاع والزخم. For a particle having mass m moving with the velocity v, the linear momentum g is defined as g بتساوي m في v. تمام. وبما انه ال v هذا فيكتور فبالتالي ال g حتطلع فيكتور. من ال kinetics equation of motion ايش حنلاقي؟ عندك عم تقول المجموع ال F force بتساوي ال M في مشتقة ال V، صح؟ تساوي مشتقة ال M في ال V على dt. ايش بتساوي هذه؟ دي هي مشتقة ال G، صح؟ اذا مجموع ال F بيساوي مشتقة ال G. يعني معنى الكلام ايش؟ انه the resultant of all force acting on particles equal to its time rate of change of linear momentum. يعني مجموع القوى المؤثرة على الجسم بتساوي اللي هو التغير في اللينير مومنتم. يعني مجموع ال F dt بتساوي dg بتساوي dmv. لو كان عندنا من في الانترفال هذه من t1 ل t2، تمام، وبالتالي التكامل تبع ال F من t1 ل t2 حيساوي ال g2 ناقص g1 ويساوي ال m في ال v ناقص u final velocity و initial velocity. التكامل على الانترفال من t1 ل t2 لل F في dt يعرف على انه ايش؟ linear impulse of the force and it's او is equal the corresponding change in linear momentum of m. تمام. تعريف تاني للإمبلس اللي هو ايش؟ forced apply with a very short period of time. يعني قوة منطبقها لفترة قصيرة من الوقت، زي مثلا الهمر، تمام، الشاكوش يعني. طيب عندي example هنا بقول لي 150 جرام بول is kicked over time interval of 2 متر على 2 ملي سكند. تمام. عندي أنا كورة 150 جرام ضربتها شتتها في time inverter 2 ملي سكند. The ball flies off with velocity 20 متر على الثانية. Determine the average impulse force exerted on the ball and the momentum of the ball after 1 second it leave the ground. فبالتالي عندي أنا الكورة وزنها رد فعلها متساوي ثابتة، عرضتها لقوة في الاتجاه هذا 40 قوة اللي هي الأف. لو جيت أعمل أنا التكامل الأف افرج على الانترفال من 0 ل 0.002 حيساوي الأم في الفي ناقص يو. أم معروفة، في معروفة 20 متر على الثانية، واليو 0 ثابتة، فبالتالي اف افرج حتساوي 1.5 كيلو نيوتن. طيب after the impact بعد التصادم الكورة حتحلق as a projectile motion، حركة مقذوفية. في حركة المقذوفات اللي احنا اخذناها قلنا بنحلل اللي هو السرعة في اتجاهين، في اتجاه ال x واتجاه ال y. after 1 second the velocity in x direction، تمام، بعد 1 ثانية الفلوسيتي على الاكس دايركشن هي ثابتة، هضلها محلقة بثبات في الاكس دايركشن، فبالتالي الاكسلريشن تبعتي 0. تمام. نو اكسلريشن يعني. فبالتالي الفي اكس ايش بتساوي؟ التحليل الطبيعي اللي هو 20 كوزين 40. تمام. في حالة الواي في عندي أنا
acceleration اللي هي عجلة الجاذبية الأرضية، وعجلة الجاذبية الأرضية Vy بتساوي Uy زائد Ayt بتساوي 20 ساين 40 زائد ناقص 9.8 في 1. إذا ال Vy حتساوي 3.06. تمام. اليو اللي أنا حللتها اللي هي الانيشيال تبعتي 20 ساين 40، وهذا عجلة الجاذبية الأرضية، وهذه after 1 second. إذا resultant velocity بتساوي مجموع التربيع تحت الجذر للمجموع التربيع الأولى زائد التربيع الثانية، وتساوي 15.62 متر على الثانية. الزاوية تبعتها تان انفرس 3.06 على 15.32، وتساوي اللي هو 11.3 تان انفرس للفي واي على اللي هو في اكس. تمام. من ما سبق المومنتم ايش بتساوي؟ الجي بتساوي ام في في، ام معروفة والفي هي جبتها، فبالتالي يساوي 3.4 كيلوغرام متر على الثانية. تمام. الكونزرفيشن of linear momentum. تمام. Conservation of linear momentum states that the initial and final linear momentum are the same, provided that the summation of external impulse acting on the system is 0. تمام. يعني نقول لك انه الانيشال والفاينل مومنتا تمام لازم يكونوا متساويات، شريطة انه ايش؟ مجموع القوى الامبلس او الاندفاعات اللي بتأثر على السيستم بتساوي 0. تمام. وتساوي ماثماتيكال انه مجموع الام في الفي بيساوي مجموع الام في اليو. The conservation of momentum often applied to a collision or interaction between objects. تمام. في عندي example هنا. نقول لي two cars as shown collide and moved as one after the collision. يعني تصادموا ومشوا بعد التصادم كأنهم ايش؟ جسم واحد. احسب the speed and the direction of the both car after the impact. يعني بدوا speed direction لهذا الجسم اللي تحولوا له ومشوا مع بعض، وبدوا average impulsive force if the coupling takes place in 0.35 سكند. عندي كار الأولى وكار الثانية وسرعة كل واحدة ووزن كل واحدة. بالتالي من ال conservation of momentum total of momentum before the impact اللي هو مجموع الام يو ايش بتساوي؟ كتلة في سرعة حولناها على متر على الثانية نقسم على 3.6 ناقص 3060 على 3.6 فرضيا انه ايش؟ اتجاه القوة في هذا الاتجاه. فبالتالي مجموع الام يو بتساوي سالب 6250 كيلو جرام على المتر على الثانية في المتر على الثانية. بعد الامباكت افتر امباكت مجموع الام في. طيب قلنا احنا بصير الجسم صار جسم واحد السيارتين، فبالتالي مجموع الام تبعهم في الفي اللي حيتحرك الجسم هذا لو جيت سويت الطرفين في بعض حيطلع عند الفي بتساوي سالب 9.96 متر على الثانية. إذا الجسم حيتحرك في الاتجاه السالب بسرعة مقدارها 9.96 متر على الثانية.
تمام. المطلوب الثاني بده ال average impulsive force of the coupling take place in 0.35. consider either car 1 and car 2 are drawn. هاي رسمناهم، صار التصادم بينهم. تمام. فبالتالي الامبلس مومنتم برنسبل ايش بتقول لي؟ بتقول لي انه الاف افريج التكامل تبعها على الانترفال من 0 ل 0.35 بيساوي الام في الفي ناقص يو. ايش بيساوي؟ اف افريج في 0.35 بالسالب يساوي 3500 في 0.0 في سالب 0.96 ناقص 12.5. الفي اللي احنا جبناها، واليو اللي هي ايش تبعت الجسم هذا اللي كان ماشي بسرعة 45 على 3.6 بتدينا 12.5. فبالتالي اف افريج بتساوي 134.6 كيلو نيوتن. تمام.